جزء من رسالة شبكة الأساسية هو فعليًا دعم وتقديم الدعم غير المادي، والدعم بيتخطى الموضوع المادي، الدعم البنيوي وبناء القدرات للمؤسسات. في انخفاض بالتمويل بالإجمال، يعني عالميًا في انخفاض بالتمويل للتنمية لأسباب عديدة مش بس خاصة بالبلدان الأخرى. زافين اونلاين بودكاست وبالشبكة معنا اليوم مدير مشروع شبكة 2 بإكسبرتيز فرانس محمد منصور، ومعنا أيضا مديرة المشاريع المختصة بالتربية والتعاون مع المجتمع المدني بالوكالة الفرنسية للتنمية لبنى أبي خليل. أهلا وسهلا فيكم. صارنا 5 حلقات أو أكتر عم نحكي عن تجاربكم كإكسبرتيز فرانس من عدة يعني جمعيات على المستوى اللبناني وعلى المستوى المحلي وأيضا على المستوى يعني القيادة العليا لكل هيدي المشاريع. بقى اليوم بهالحلقة الخامسة فلبنى، خلينا نبلش من عندك. يعني شو أهم شي أنت بالنسبة لإلك بيهمك توصليه من خلال هذا البودكاست؟ bonjour زبان وميرسي على الاستقبال. أنا اليوم بامثل الوكالة الفرنسية للتنمية، يلّي هي الجهة المانحة لها مشروع شبكة، و ونحن ملتزمين كجهة مانحة بالgrand bargain يلّي هو بيقول إنه لازم يروح دعم أكتر وتمويل أكتر للمجتمع المحلي وجمعيات المجتمع المحلي. الفكرة اللي أنا بدي أوصّلها اليوم أكتر شي إنه نحن ما بتخلص إذا بدّك رسالتنا عند التمويل. نحن بدنا نروح أبعد من التمويل، بدنا نروح على الشراكة، بدنا نروح على التمكين، بدنا نروح على بناء شبكات بين هالمجتمع المدني وتمكينه، لإنه بالنهاية نحن دورنا بس ندعم، ومن هونيك ورايح هيدا شغلة المجتمع المحلي هو يكون عم يشتغل ويقوّي. نعم. وأنتم يعني لمّا تقولي تمكين، قد إيه بتساهموا بإنه هالمؤسسات اللي عم بتساهموا بإنه تنشأ تضلّا مستمرة؟ نحن أول شي نحن من ندعم الجمعيات المجتمع المدني اللي هي موجودة، نعم. يلّي هي موجودة متجذرة عندها الnetwork تبعها موجودة وبتقدّم خدمات وعندها الmission تبعها. فنحن بنيجي أول شي آمم بتدرسوا وضعها، يعني قد إيه أك عندها مصداقية، قد إيه عندها حضور؟ أكيد نحن حيالّا جمعية بدنا نكون عم نشتغل معها في معايير معيّنة minimum standards بدها تكون موجودة عندها. بس من بعد ما نحن نبني هيدي الشراكة فينا بنشتغل على موضوعين. أول شي هو التمويل يلّي نحن منموّل المشاريع تبعهم، والمشاريع لازم تكون تابعة لخطة شاملة لهالجمعية، يعني مشاريع مش نحن منطلبها، هي مشاريع أصلًا الجمعية بتقوم فيها وهي ضمن رسالتها. والشغلة التانية هي التمكين، والتمكين هو ببناء خبراتهم، بناء مهارات، ومبني على تقييمهم هن لشو حاجاتهم. كل جمعية بتعرف وين النقص تبعها وشو المهارات والكفاءات اللي لازم تكون موجودة فيها موجودة عندها. فنحن هون بس بنعمل الانكادرمون أو إذا بدك نوجد الإطار يلّي هيدي الجمعية بدها تشتغل فيه على حالها نعم. وعلى تطورها. يعني أنتم عندكم مستويين، مستوى التمويل ومستوى التمكين للجمعيات يعني إداريًا. مزبوط، إذا بدي ألخّصهم نعم. يعني بهالإطارين. وأنت من اللي بياخدوا قرار إيه جمعية إيه وإيه جمعية لأ؟ لأ صراحة زميلي يلّي بياخُد القرار. نحن كجهة مانحة بنشتغل مع Expertise نعم. France يعني وهن بيقرروا. وExpertise France هلأ وأنتم محمد عندكم بيشرح لك. يعني عندكم نسبة من التمويل تبعكم، بتعرفوا إنه بدكم تحطّوا بالقطاعات تربية هالقد، طوارئ هالقد، أو قصص تنمية، زراعة هالقد، أو لأ هن كمان expertise France بيقرروا؟ إذا بدي آخُد one step back نحن الوكالة الفرنسية للتنمية نحن أكيد تابعين للدولة الفرنسية، و وتحديد الأولويات بيصير من خلال assessments ودراسة للحاجات اللي موجودة، وأكيد من خلال شركائنا المحليين،
وكمان من خلال الأولويات ال أو التوجُّه الفرنسي كمان، يعني الالتزامات الدولة الفرنسية تجاه الدولة اللبنانية، فالقطاعات هي مختلفة والطُرق هي نعم. مختلفة. أنت محمد منصور كمدير مشروع شبكة 2، أنتم إذا بدك الحلقة النصّانية بين المجتمع المدني اللبناني والمموِّل الفرنسي التابع لجهة حكومية، كيف يعني بتقيّموا الجمعيات الأهلية؟ ودايمًا في هيدا الموضوع إنه في كتير جمعيات أهلية، وفي ناس دايمًا عندُن نقد إنه في جمعيات أهلية غير يعني أهلية ولكن غير مؤهلة بإنه تشتغل، لإنه كمان في كتير فساد متل كل شي. بونجور أول شي وشكرًا كتير على الاستضافة. نحن مزبوط يمكن الحلقة الوسطانية وقتها بده ينتقل هيدا الدعم المادي، بس كدور expertise France هو أكتر من حلقة نصّانية بس موجودة، اللي هي وبتتعدّى فقط التقييم. أكيد في جزء تقييم لمؤسسات المجتمع المدني اللي بدنا ندعمها، اللي هو عملية تقييم قد إيه إلها موجودة، طبيعة المشاريع اللي بتنفذها، خبراتها ضمن المشاريع، الmission الأساسية تبعها وهل يا ترى هي ملتزمة فيها، كبّرت أكتر الportfolio تبعها، كل هول بيدخلوا كتقييم أولي للمؤسسة. منشوف من مين كانت تاخد مساعدات، مع مين تشتغل، مين كانوا شركائها من قبل، شو مشاريعها من قبل. هيدا كتقييم إذا بدي أقول أولي أو general إمم. بيكون بشكل عام. نرجع نفوت على خصوصيات الأمور المحددة والخاصة اللي هي مدى قدرة المؤسسة إنها تقدر تنفذ هذا المشروع اللي هي عم تطلبه، مدى قدرة المؤسسة إنها تقدر تاخد هيدي الميزانية للمشروع مقارنة مع المشاريع اللي كانت تاخدها قبل وقدرانة تنفذها. لأن اليوم إذا مثلا مؤسسة عندها خبرات تاخد مشاريع بقيمة 10,000 أو 20,000، ما فينا فجأة أي جهة مانحة وأي جهة بتساعد فجأة تيجي تعطيهم 200 و 300,000، بدها تطلع عمل تكون خبرية. فهول كمان نحن أمور ناخدها ضمن تفاصيل عملية تاخدوها بعين بعين خلال الاعتبار. تجربتكم اكتشفتوا هالأمور. صحيح، نحن في تجربة سابقة من قبل ضمن شبكة بلشت بال2019، كان في مشاريع تانية كمان بالعمل مع مؤسسات المجتمع المدني المحلي، وبشبكة 2 قدرنا قد ما فينا نحسّن. لإنه أي مؤسسة اليوم بدها تبني على أي مشاريع سابقة، الهدف الأساسي تبعها تحافظ على الأمور اللي كانت شغّالة بالمشاريع اللي قبل، وتحسّن بالمشاريع اللي بدها ترجع تنفّذها بعدين. نعم. طب بهيدي الاستدامة قد إيه مهمة لإلكم كمان تشتغلوا مع مؤسسات تقليدية صار لها زمان، أو بتفضلوا تشتغلوا مع مؤسسات شابة جديدة؟ نحن بمشروع شبكة 2 كان في مزيج من 2. قدرنا نشتغل مع مؤسسات إلها فترة كتير بتشتغل، جمعيات إلها فترة كتير إمم. بتشتغل، أسست حالها وإلها فترة بتاخد البورتفوليو تبعها كبير، عندها خبرات بمختلف السيكتورز اللي موجودة، يعني بين زراعة، بين عمليات تدريب، بين الووش لعملية الهايجين وكله من مختلف السيكتورز. وقدرنا نشتغل مع مؤسسات ما بدي أقول جديدة بس مَنّا معروفة أو ماشي. ما عندها الخبرات اللي كان عندها إياها المؤسسات اللي أكبر منّا. ما وصلنا لنشتغل مع مؤسسات وجمعيات جديدة بعدها هلّأ أُنشئت أو عمرها سنتين و3 سنين، بس قدرنا نجرّب قد ما فينا نشتغل مع small size لmedium size organizations، مؤسسات صغيرة ومتوسطة الحجم، وقدرنا نشتغل مع مؤسسات وجمعيات من المجتمع المدني كبيرة وعندها خبرة وإلها زمان كتير بتشتغل بهذا الdomain. بس أنتم ما بتفضلوا ما شي حسب. أشبه. لأ ما في تفضيل، لإنه جزء من رسالة شبكة الأساسية هو فعليًا دعم وتقديم الدعم غير المادي، الدعم بيتخطى الموضوع المادي، الدعم البنيوي وبناء القدرات للمؤسسات. اليوم إذا كل الجهات المانحة بدها تشتغل بس مع نفس المؤسسات متلها متل الprivate sector، وقتها بدنا نشتغل أي private sector يشتغلوا مع المؤسسات أو الشركات هي ذاتها، يعني ما بقى في إمكانية إنه أي جمعية جديدة تنشأ. الجمعيات إن أو دعم كانت جديد أو يعني دم كمان. جديد يقدر يفوت يقدر أو ينفذ تصير مشاريع جديدة. منافسة أكتر يعني كمان بالضبط. ليكون فنحن أكيد في هيدا جزء العمل مع المؤسسات التقليدية، بس في جزء تاني أساسي اللي هو دعم وتنمية قدرات المؤسسات اللي موجودة لتقدر تكبر وتقدر تنشأ وتقدر ترجع نعم. تشبِّك
مقسّم على مسمى شبكة تقدر تشبّك بين بعض، تقدر تشبّك مع مؤسسات الدولة لتقدر تكبر وتنفّذ مشاريع. نعم. طيب بين يعني المؤسسات اللي اشتغلتوا فيها من قطاعات مختلفة بمناطق مختلفة، وين عم بتحسّوا إنه الفرق الأهم اللي قدرت تعملوا شبكة، إن كان بمنطقة أو إن كان بقطاع؟ نحن الimpact أو النتايج أو الأثر اللي قدر يعمله شبكة هو مش بس مع المؤسسات، هو أكيد مع المستفيدين والمستفيدات بمختلف المناطق. ما في منطقة كان فيها الأثر أكبر، يعني ما فينا نقيّم الأثر الأكبر والأصغر، لإنه أي مشروع تم تنفيذه هو مش مشروع إجا والله نحن كنّا قاعدين بالمؤسسة وقررنا إنه بدنا ننفذ هيدا المشروع بهيدي المنطقة ومشينا فيه. مش هيك؟ إجا لأ، هي غير هيك الخبرية كليًا. إجا كان في حاجة، تم دراسة الحاجات عبر شركائنا، عبر نحن فريقنا اللي موجود على الأرض، عرفنا شو الحاجات الموجودة، شفنا شو هو القطاع اللي بدنا ندعمه، فكل مشروع قدر عمل أثر، ترك أثر لإله بالمنطقة اللي تم تنفيذها بناءً على الحاجة اللي كانت موجودة بالاستجابة. فعملية تقييم أثر المشاريع، أي واحد ترك أثر أكبر وأي منطقة أخدت أكتر وأي منطقة كان فيها أثر أكبر، مَنّا عادلة ومَنّا منصفة لا للشركا ولا للمستفيدين ولا للمشروع بحد نفسه صراحة. وبتحبّوا تدعموا بطريقة مستمرة لذات المشروع أو بس يعني بتفضلوا إنه توزعوا عدة مشاريع أو عدة كمان مؤسسات؟ عندنا طرق مختلفة لعملية الدعم، يعني عندنا مؤسسات نحن ضمن بتلتزموها ضمن يعني بمناسبة لإنه التزمنا مع في جهات مانحة بتفضّل إنه تشتغل مع كل مؤسسة مرّة. نحن عندنا طرق مختلفة لتقديم الدعم المادي أو العمل مع المؤسسات. في عندنا مؤسسات ضمن مشروع شبكي واحد كان عندنا مشاريع مع المؤسسات ضلت 2.5 و3 سنين. ضمن مشروع شبكة 2 عندنا مشاريع كان مدتها 3 شهور، وعندنا مشاريع صار مدتها تقريبًا سنة ونُص ودامت للسنتين، فبيختلف حسب نوع المشروع، حسب شو الحاجة اللي كنّا عم نستجيب لإلها، حسب النشاطات اللي بده ينفذها شريكنا. وفي مؤسسات اشتغلنا معُن أكتر من مرّة على أكتر من مشروع قدرنا نشتغل معُن. نعم. فهو فعليًا كلّه بيرجع بالآخر للحاجة اللي موجودة، وقد إيه فعليًا لنقدر نستجيب لهالحاجة بدنا الوقت وشركائنا بدّن هيدا الوقت ليستجيبوا لإلها. نعم. على الأساس بتصير عملية تقييم المشروع مدة المشروع. لبنان طبعًا في مؤسسات عندها رسائل معيّنة أنتم بتكونوا يعني ضمن سياستكم تدعموها أو لأ، وبنفس الوقت في حالة طوارئ مرقنا فيها بهال5، 6 سنين يعني حالات متلاحقة من إمم. الطوارئ، بتغيّر نظرتكم للبنان من ناحية التمويل وحاجة لبنان لتمويل إضافي أو لأ؟ بالفعل نحن آخر فترة البلد ما عم بيلحق يطلع من أزمة بفوت بأزمة تانية، و ودور هيدي الجمعيات فعّال جدًا بالاستجابة للأزمات. ونحن كوكالة نحن اسمها الوكالة الفرنسية للتنمية، فنحن بالأساس الDNA تبعنا نشتغل تنمية development. بس ما قدرنا نغض النظر عن الاستجابة حالات الطارئ. للحالات الطارئة. بكل المشاريع اللي بندعمها في budget معيّن أو في تمويل معيّن محطوط محجوز للاستجابة للأزمات. فنحن قادرين بحيالّا مشروع معيّن تنموي نكون عم نستجيب بنفس الوقت لحيالّا أزمة معقولة تكون عم تستجد يعني. نعم. طيب سؤال هلأ لأنه في كتير حكي عن هذا الموضوع ما بعرف بروتوكوليًا يعني إذا أنت الشخص المناسب أو لأ، هل صحيح إنه نزلت الموازنات للبنان من فرنسا أو من الجهات المانحة دوليًا، لأنه صار في اهتمام بغير دول؟ هلأ السبب ما في أأكد لك شو هو السبب، بس إيه بس في في بس في تقليص هيدا الشي للموازنات. مُعلن يعني فينا نقريه بالصحف وين ما كان مُعلن إنه إيه في انخفاض بالتمويل بالإجمال. يعني عالميًا في انخفاض بالتمويل للتنمية لأسباب عديدة مش بس خاصة بالبلدان الأخرى، كمان متل شو؟ بالبلاد نفسها. يعني في بلدان عم تقطع بأزمات مادية، في بلدان وكترة الأزمات، يعني كترة نعم. الأزمات عالميًا. آآ وفي بلدان صار عندها حساسية تجاه المجتمعات الأهلية، شو رأيك محمد بهذا الموضوع؟ إنه في نوعًا ما بتحس إنه شغل على خلق حساسية تجاه المجتمعات المدنية.
بالآخر المجتمع أو مؤسسات المجتمع المدني ومؤسسات المجتمع المدني المحلي هي جزء من أي مجتمع. هيدي الحساسية فعليًا هو إن كان عن عدم دراية أو عدم تشبيك مع أي شخص بيخاف من الشي اللي ما بيعرفه. إذا فعليًا ما في معرفة مزبوط أو بدور الشي اللي بيخاف منّه يعني كمان، أو الشي بدور اللي بينافسه. يمكن منافسة، بس ضمن المجتمعات في هيدي البروباغندا اللي دايمًا موجودة، إنه مؤسسات المجتمع المدني أو المجتمع المدني المحلي، بمعذرة عن تسميتها لإنه كل فترة بيطلع ساعة مؤسسة مجتمع مدني وNGOs ومصريات الNGOs وكل هودي سوا. آآ هو فعليًا لازم يكون في دراية بدور إمم. الNGO، دور الCSO، دور هالمؤسسة المحلية، ودور المجتمع الرسمي اللبناني اللي هو أو المؤسسات الرسمية شو هو، لإنه هي مَنّا منافسة، ودور فعليًا المستفيدين والمستفيدات وشو بيعرفوا عن دور باقي الفرق. إمم. يعني هي أكتر عملية دراية لتكمل حلقة واحدة من الاستجابة وحلقة واحدة من العمل. المؤسسات لا جاية تستبدل الدولة، والدولة بمرحلة من المراحل كان وجود المؤسسات مهم وضروري، لأنه كانت عم تعمل استجابة سريعة. شفنا وقت انفجار المرفأ أول استجابة كانت دغري طارئة، كانت للمؤسسات وجمعيات المجتمع المدني، إن كانت جمعيات منظمة أو جمعيات مش منظمة أو الأشخاص اللي هو المجتمع المدني اللبناني كان عم يعمل هالاستجابة. فهو فعليا منا منافسة، ولازم يكون في دراية كل مؤسسة شو دورها، كيف عملية المشاريع تصير، وكيف بيقدروا يكملوا بعض ضمن أي منطقة. نعم. رح أرجع لموضوع التمويل، بعتقد هيدا يعني موضوع كتير بيهم الناس عم تحضرنا. شو نصايحك لمؤسسات من المجتمع المدني عم تطمح لتحصل على تمويل، أو بتحس حالها إنه هي مظلومة بموضوع التمويل لإنه في مؤسسات محظوظة ومؤسسات مش محظوظة؟ خلّيني إذا بتسمح صيغ بطريقة مختلفة، مش محظوظة ومش محظوظة. في مؤسسات كان عندها القدرة والإرادة. أنا فكّرت حالي عم استعمل كلمة دبلوماسية لما أستعمل لك كرشي. في مؤسسات وجمعيات كان عندها القدرة والإرادة والمصادر أو الresources اللي موجودين لتقدر تكبر وتاخُد مشاريع بطريقة بتبيّن صارت سهلة أو غير مؤسسات بيشوفوها سهلة. في مؤسسات عندها الإرادة بس بعد ما عندها هيدا الresources، ما عندها resources، وهون دور شبكي كان عم نفتش على هيك لهالسبب مؤسسات بتشتغلوا على التنمية، على للتنمية. تنمية المؤسسات هي بحد صحيح، ذاتها. على تمكين المؤسسات لتقدر تكبر. وفي مؤسسات يمكن بس الفكرة إنه نحن أعطونا المشروع ومن نفذه ما بدنا نكبر، نحن بس بدنا نعمل هيدي الاستجابة اللي تصير. نعم. فهو فعليًا دور المؤسسة وهي لوين بدها تروح. وهون نحن بيجي هيدا الدور التكاملي بين شبكة الجهات المانحة وبين المؤسسات. يعني جزء من يعني جزء أنتم من مساهمتكم بدعم المؤسسات هي إنه تعرفي كيف تجيب مصاري كمان. هيدي الشق حصّة إذا التاني. بدّك من التمكين. إمم. يعني التمكين في يكون عم يهدف للتمكين بمواضيع الإدارة المالية، بموضوع الcommunication أو الإعلان، بموضوع الfundraising أو إدارة الموارد. فمتل ما قُلت بالأول يعني حسب في assessment معيّن، في تقييم معيّن بتعمله هي الNGO لنفسها. نحن أكيد بنكون عم نعمل متابعة وبتحدد إنه أنا بدي أشتغل على so إذا عندها نقص بموضوع الfundraising بنكون نحن عم بتسألوها نقدّم كيف هيدي الخبرة، تعمل. نعم. ومش بس من خلال الخبراء ال ال محلية. الخبراء الextern يعني أو الخارجيين، خارجية. كمان بين بعضُن. يعني نحن بنخلق كمان مساحة شبكة. للشبكة تشبيك. تشبيك. مزبوط. نخلق مساحة لهالجمعيات يتبادلوا الخبرات. نعم. ف محمد رح أختم معك برأيك، يعني هل يعني من معرفتك للمؤسسات المجتمع المدني اللبناني فيها تعيش بتمويل ذاتي، أكيد. أو رح تضلها معتمدة على التمويل أكيد. لأ، الخارجي؟ أي مؤسسة كانت، إن كانت مؤسسات المجتمع المدني، جمعيات المجتمع المدني وغيرها من المؤسسات مثل المؤسسة الخاصة، فيها تعيش على تمويل وفيها تكون هي عم تنتج في sustainability أو استمرارية. اليوم مؤسسات وجمعيات المجتمع المدني شركائنا وشركاء غير
جهات مانحة. لازم يكون في عندُن هيدا الaspect تبع الاستمرارية بالعمل بيتعدّى بس فكرة التمويل. اليوم في نشاطات فيُن يعملوها فيها يكون مشاريع ضمن المشروع عم تتنفّذ بتأمّن بحد نفسها استمرارية للمؤسسات. يعني أحد الأمور اللي بالفترة السابقة ظهرت هي فكرة الcommunity kitchen أو المطبخ الاجتماعي، المطبخ المجتمعي مجتمعي. اللي كان عم ينوجد. كانت المؤسسات وقتها بدها تستجيب بتروح هي بدها تجيب الأغراض، بدها تجيب الmeals أو الوجبات من برّا وهي ترجع توزّعها. انخلق بلان بالسابق اللي هو المطبخ المجتمعي اللي كان عم تخلقه المؤسسات، عم يقدروا يجيبوا موظفين بيأنتجوا، بيعملوا استجابة ضمن المشاريع اللي إلها تنمية، وبيضلوا شغال هيدا المطبخ على العمر اللي بعد فترة المشروع، بصير حتى عم يخدم المجتمع بأسعار أقل. صارت المؤسسة عم تقدر تستمر، المجتمع المستفيدين والمستفيدات عم وفرص يستفيدوا من الخدمة، وظائف يعني. وفرص عمل للي موجودين. نعم. فهو فعليًا الإرادة وفعليًا الخطة اللي بدها تحطّها المؤسسة لتقدر تستمر بعد المشروع بعد الدعم. أنا بدي أشكركن، يعطيكن ألف عافية وإن شاء الله إلى لقاءات يعني جاية. إن شاء ميرسي لإلك، ميرسي كتير، ميرسي لك. شكرًا.